سعيد، خففوا من مقالاتكم العنترية. شايف، مقالاتنا ما عنترية. سعيد، هاي الحكومة تستعمل نار وحديد، وحكي جرايدنا ما يفيد وياها. لو تصير ثوري من صدق، لو تبطل من السياسة وتسكت. السلام عليكم. عليكم السلام. هم بالشين بالسياسة، ما تجوزوا من حكي السياسة. رأيك؟ احنا نشتغل بالسياسة وجريدتنا سياسية. شريف، دا سمعك فد قصيدة غزلية كتبتها البارحة. يا بدي بطل بتاع شعر. اش بيه؟ عاشق. ساكو ساكو، بدر ويسكي. واني بطل بيرة عليها في الجسم يخبل. لا يا فطير. ساكو ساكو، بنص ربع يا اخ. يا شو ثقلت اليوم؟ ترى ما وصلك للبيت. لا تخاف، عندي مشاكل تبخر عرق العالم كله من راسي.